توفيت هذه الام خلال عملية الولادة لكن بعد 24 ساعة حدث ما لا يمكن تصوره يسكن الزوجان دوغ وميلاني بريتشارد في الولايات المتحدة ويعيشان حياة رائعة انهما شابان وسيمان بصحة جيدة ويحبان بعضهما البعض كان يعيش معهما ابنهما واكتملت فرحتهما عندما علما ان ميلاني حامل لكنهما لم يكن يتخيلان ان اجمل يوم في حياتهما سيتحول سريعا الى كابوس مرت فترة حمل ميلاني بسهولة وبدون تعقيدات وبعد تسعة اشهر اخذها دوغ الى المستشفى من اجل الولادة لكن عندما بدأت مولودتها بالخروج الى العالم اصبح كل شيء فجأة خارج السيطرة كانت ميلاني مصابة بامنيوتيك فلاويد ايمبوليزم وهي حالة نادرة خطيرة جدا تؤدي الى نزيف داخلي وحالة اختناق في التنفس لم تعد رئتاها تعملا وتوقف قلبها وماتت ميلاني سريريا في خلال بضع دقائق فقط واهبة الحياة لابنتها كان على الاطباء ان يبذل كل جهودهم لينقذ الجنين الذي يمكن ان يموت في اي لحظة اجروا عملية قيصرية ونجحوا في استخراج الطفلة التي كانت بصحة جيدة وكأنما بمعجزة حقيقية كان هذا نوعا من العزاء بالنسبة لدوغ ولكن موت امرأته سريريا دمره يتذكر الاب كانت امرأتي ميتة طبيا عندما ولدت ابنتي الفكرة الاولى التي خطرت في بالي كانت انا ارمل ولم نكن قد تزوجنا الا منذ ثلاث سنوات حضر اخو ميلاني الذي كان جراح قلب اجرى عملية لاخته وعاد قلبها ينبض من جديد لكن وضعها لم يكن جيدا ابدا وبرغم كل الجهود التي بذلها الاطباء فان حالتها كانت تزداد سوءا اخيرا طلب دوغ رجل دين ليكمل ترتيبات الوفاة واجتمعت كل العائلة لتصلي وتودع ميلاني لكن دوغ لم يستطع التخلي عن زوجته بهذه البساطة عندئذ حاول محاولته الاخيرة لانها بعد بضع ساعات بدأت حالتها تتحسن قدر الاطباء ان عودتها الى الحياة ستؤدي الى مضاعفات على صعيد اعصابها ومع هذا فقد استغنت سريعا عن جهاز التنفس الاصطناعي وعن الادوية بعد اسبوع من الولادة استطاعت ان تعود الى منزلها بدون اي مشكلة في صحتها يمكنها الان ان تعيش مع زوجها ومولودتها جابرييلا سيسيليا كتبت الام الشابة في صفحتها على فيسبوك كانت لحظة معاناة صعبة جدا ولكنني سأكررها اذا استطعت لان مكافأتي كانت ان استطيع رؤية هذه الطفلة الرائعة والضريفة واللطيفة كل يوم ومن وقتها وهي تعيش بصحة جيدة مع ابنها وابنتها مدركة انها عاشت معجزة حقيقية فسبحان الله دائما الام تضحي بحياتها من اجل اطفالها وعائلتها صدقا ومن قلبي بل من اعماق قلبي انا احبك يا امي سأ contin احبك يا انا انا احبك يا انا انا ا hak巧 العقاء